السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان أخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة. اليوم إن شاء الله جيت نشارك معكم طاجين ديال الدجاج البلدي بالبصلة والزبيب. كما كتشوفوا معايا شنو عندي هنا فروج، فروج بلدي، وعندي هنا 4 البصلات، وعندي الزبيب، وعندي شوية الحمض المصير، العطريه. انا نبدا نحط معكم وانا كندير وانا كنوجد يعني بالطريقة باش كنطيب في الايام في الاوقات العادية. هنا كما كتشوفوا معايا درت هنا الزيت الرومية، وغنبدا ان شاء الله ندير العطريه ديالي. العطريه هانتوما كما كتشوفوا عندي البزار، وعندي سكنجبير، وعندي الخرقوم البلدي، الخرقوم عرق، وعندي الثومه والملحه كما كتشوفوا معايا. لانني دابا ما حطيتش كلشي حدايا، يعني كنمشي نجيب كل حاجة بوحدها. كما كتشوفوا معايا صراحة كيجي زوين، وصراحة هذا الدجاج البلدي لا يعلى عليه، ولكن راه ما موجودش ديما. كما كتشوفوا درت البزار، ودرت الخرقوم البلدي، ودرت سكنجبير كما كتشوفوا معايا. هنا غادي ندير الثومه، غادي نحك الثومه. هنا الثومه ما كنقشرهاش انا، مع الحكاكه ما كيدوزوش دوك القشور ديالها، كنحكها direct ونسوس صافي ونخليها. كما كتعرفوا الدجاج هو الحامض، هو الثومه، هو العطريه. الماكلة الا ما فيهاش العطريه مزيانه راه ما كتكونش مزيانه. كننصحكم العطريه يعني تمشي تاخذها من عند العطار هكذاك صاينه، وتقول لي طحنها لك، ماشي مشكل تزيد درهم ولا 2 دراهم وطحنها لك وتجيبها على يديك، ريحتها يا سلام احسن من داكشي اللي كيكون مطحون ومحطوط، كيكون بارد وقديم. هكا تضروا صحتكم. انا الراجل كيمشي ياخذها هكذاك القياس اللي بغا وكيطحنها كيجيبها يا سلام، ريحتها كتكون عاطيه بحال داك الشكل ديال العيد الكبير. فاش كنجيبوا العيد الكبير اسمها، فاش كنجيبوا العطريه كتكون ريحتها عاطيه. مالنا ما نبقاو نجيبوها كل مرة، ماشي ضروري غير العيد الكبير اللي نديروا العطريه الزوينة. كما كتشوفوا معايا الفروج البلدي راه اصلا كيكون هو صغير، ما كيكونش غليظ، ماشي بحال الرومي ولا الكروازي. صافي كنشرملو في ديك العطريه اللي درت تما. ملي غادي نشرملو ان شاء الله غادي ندير هذا، غادي ندير البصله ديالي. البصله غادي ناخذ شوية ديال السنيده باش تعسل ليا، انا صغير شوية غير معلقه كبيرة، نرشها عليها ونديرها، وندير معاها الزبيب، وندير معاها الحامض مصير، وغنديرو فوق المجمر كيجي يا سلام. هادو راه الكبده والعنق ديال الفروج، زعما باش تعرفوا واش فروج. نتمنى ما تنساوناش من اللايكات ديالكم. الناس القدام كما العادة راكم مالين الدار، الناس الجداد مرحبا بكم. نتمنى ما تنساوناش من اللايكات ديالكم، شوية ديال الدعم الله يجازيكم بخير. حنا كلشي كيعرف تبارك الله يطيب كلشي، خيرو في دارو. كنشاركو معاكم باش قناتنا ان شاء الله تزيد لقدام وما نهملوهاش. كما كتشوفوا معايا هي عندي السنيده، غادي نهز منها وندير فوق ديك البصله. هنا راه ما كنشحر ما والو، كنردو direct، ولكن راه كيجي يا سلام. هذا هي الطريقة باش كينصبوا الشلوح اصلا، الشلوح هكذا باش كيسوس بالنسبة، حيت واخا كنقولوا الشلوح راه الشلوح فيهم بزاف، انا كنهضر على منطقة سوس بالضبط اكادير. تحية لناس اكادير والسواسه فين ما كانوا، هذه ماشي عنصرية، تحية للعرب من طنجه للقويره. ما تقولش راني عنصرية بالنسبة للعرب. هنا كندير شوية ديال القزبر وكنخلط كلشي وكنحطو. اغلبية الناس اللي كنعرفهم انا عرب واللي كبرت معاهم، وراجلي حتى هو ماشي شلح الحمد لله. الناس طوب وحجر، كاين الزوين في الشلوح وكاين فيهم الخايب، وحتى العرب فيهم الزوين وفيهم الخايب، كل واحد ومعاش لقاه الله. كما كتشوفوا معايا كنجمعوا الطاجين ديالنا وكنديروا عليه داك الزبيب ونديروا الحمض مصير، كيجي يا سلام. ولكن كنصبروا عليه، ماشي كنديروا كنبقاو نديروا، نخليوه يطيب على خاطرو مع كاع كيطيب على المجمر يا سلام، واحد الريحة يا سلام، واحد البنه ما تسخاوش بها. ها نتوما نديروا هذا الخير صافي. المجمر ديالنا اصلا شعلناه، كنجيبوه نديرو فوق منه الطاجين ديالنا. ونخليه يطيب على خاطر خاطرو. ها انتم الشكل النهائي ديال الطاجين ديالنا، نتمنى يعجبكم. ونجيبو المجمر ديالنا باش نديروه فوق منه ونخليوه يطيب على خاطر خاطرو. هانتوما كما كتشوفوا معايا المجمر راه شاعل، كنردو دوك الودينات ديالو ونديروه يطيب. حتى الفخر صراحة كيلعب دور، هاد الفخر راه ديال الاركان تبارك الله ما كيطفاش وحار. كاين شي فخر كيكون داك ديال الليمون دغيا كيطفى، ما كتجي طيب طاجين تيخصك نص خنشه ديال الفخر. هذا والله الا تبارك الله دير غير شوية كيدي يطيب لك الطاجين وباقي طفي ديك العافية. يعني الا بغيتو تشريو الفخر خاصكم تشريو الماركة مزيانه، من الاحسن يكون ديال الاركان. هانتوما كتشوفوا معايا الطاجين ديالي، ما تديوش على دوك الصبابط اللي كيبانوا ليه. المهم ركزوا ليا في الطاجين. هادشي اللي كنتمنى يعجبكم وتجربوا طريقتي وتعجبكم، وان شاء الله ما تنسونيش من اللايكات ديالكم. هذا هو الشكل ديال النهائي، الشكل النهائي ديال الطاجين ديالنا ديال الدجاج البلدي والبصله والزبيب، كيجي معسل. هنا درت ليه البيض وشوية الابزار من الفوق، كيجي يا سلام. نتمنى يعجبكم وما تنسونيش من اللايكات ديالكم، واي تعليق كتبوه عجبكم ولا ما عجبكمش ماشي مشكل، المهم هو التفاعل. وتبارك الله عليكم، نتلاقاو ان شاء الله.